عمت عين بدرب السبايا مشن النساء وجا الشمر اللعين يضرب تلك المرأة العظيمة هي لبابة بنت عبد الله بن العباس هي زوجة أبو فاضل أبو فاضل راسع للرمح وصدت عينه عليها شي يقول ارفع ايدك وياي الله يبارك بيك سيف تحول الشهر بلجل حرمتي العباس سيف تحول الشهر ولجل حرمتي العباس سيف تحول الشهر سيف تحول الشهر بلجل حرمتي العباس سيف تحول الشهر ولجل حرمتي العباس الله يبارك فيك عليك حاجب طاب وقب حاجب لجل حرمتي العباس سيف تحول الشارع لجل حرمتي العبا سيف تحول الشارع الله يبارك فيك فضل دصد عينك سيف تحول الشارع هاي اشرف نساوينك سيف تحول الشارع واسيها فنك لو تمد ايدك سيف تحول الشارع عنها ابوي لك وينك والنعم منك ابو فاضل لو زلمتك الضصياط راس على الرمح غاضب سيف تحول الشارع لجل حرمتي العباس سيف تحول الشارع سيف تحول الشهر بلجل حرمتي العباس سيف تحول الشهر ولجل حرمتي العباس سيف تحول الشهر حاجب طاب وقب حاجب لجل حرمتي العباس سيف تحول الشارع لجل حرمتي العبا سيف تحول الشارع ما مشي ولا نفتح سيف تحول الشارع على الماي نقدر اقدر سيف تحول الشارع بعد بحالي لا تنغى سيف تحول الشارع من قد ما غير رحتها سيف تحول الشارع لا جف لا جسم واقف اريد القد هوي حار سيف تحول الشارع اريد القد هوي حار سيف تحول الشارع سيف تحول الشهر بلجل حرمتي العبا سيف تحول الشارع ولجل حرمتي العبا سيف تحول الشارع حاجب طاب وقب حاجب لجل حرمتي العبا سيف تحول الشارع لجل حرمتي العبا سيف تحول الشارع رضاتي برضاتي مو غصب راحوا سيف تحول الشارع واردهم يا متى ما رادوا سيف تحول الشارع لا الامر الله ما قالوا سيف تحول الشارع ستر للشام من طبه سيف تحول الشارع داءوا في سبيل الله وخلي صيب نشكات سيف تحول الشارع لجل حرمتي العبا سيف تحول الشارع لجل حرمتي العبا سيف تحول الشارع سيف تحول الشهر بلجل حرمتي العبا سيف تحول الشهر ولجل حرمتي العبا سيف تحول الشهر حاجب طاب وقب حاجب لجل حرمتي العبا سيف تحول الشهر لجل حرمتي العبا سيف تحول الشهر اذا عطاب بس شميت سيف تحول الشهر منكم قول احنا نغثي سيف تحول الشارع صاحب لا نفس ضله سيف تحول الشارع بس مو ميت وردي سيف تحول الشارع عدل وتنفس حسين عشتها دنيتي راهب سيف تحول الشارع لجل حرمتي العبا سيف تحول الشارع ولجل حرمتي العبا الشارع. الهندسة الصوتية والتوزيع علي المؤمل المحيوي أداء الردود الحسيني سيد سيف الموسوي كلمات الشاعر طه الزبيدي التوزيع والبث الشبكي سمير الدبي إنتاج أحمد الفتلاوي